سلام، شكون فينا اللي ما يحبش les crèmes dessert تاع بنينه؟ شوفوا ما شاء الله كيف جاتني، والله تقول goût تاع كيما تاع برا. جربوها ما كومش حتندموا، surtout في هذا رمضان، يعني راح ديروه في سهراتكم، راح تحطوها يعني احسن تحلية. الله يبارك ما شاء الله شحال بنينه. جربوها معايا ان شاء الله وراح مش راح تندموا عليها. شوفوا ما شاء الله كيفاه جات. اول حاجة هنا راح نبدا بالحليب، يعني راح ندير جوج كريمات، وراح نقسموا هذاك الحليب يعني على زوج كسارن هكذا، كيما هكذا نقسموها النص تاعها ال flan نديروها تما crème dessert caramel، والثانية crème dessert تاع الشوكولا. الاولى حنحط فيها زوج مغارف نشا يكونوا شوية معمرين ماشي صغار، وفي الكسرونه الثانية تاني راح نزيد نحط زوج مغارف نشا كيما راكم تشوفوا في الفيديو. ومن بعد نحطوا مغرف كاكاو في ال crème dessert تاع الشوكولا، ونزيدوا معاها هاد تاع الشيكولا هذه تاع تويسكو، يعني راح تزيد لها goût بزاف شباب ال crème dessert تاعنا. واذا مش متوفرة عندكم يعني ماشي حاجة لازمه، انا بك باش نزيد ال goût تاع الشوكولا يبان اكثر. واللي عندها شوكولا يعني تقدر تزيدها، انا كيما عنديش يعني استغنيت عنها ودرت تويسكو في بلاصتها. و bien sûr بلا ما ننساو السكر، انا درت 3 مغارف، واللي تحب دير اقل دير اقل. انا سما نحب شوية الحاجة تكون حلوة، ما نحبهاش تكون صامته. و même في ال crème dessert تاع الكراميل راني زدت درت 3 مغارف، يعني اي حاجة نضيفها الكريم الاولى نضيفها الكريم الثانية من غير الكاكاو كما راكم تشوفوا هنايا. وهنا راح ندير في كسرونه صغيرة، راح نحط فيها كمية قليله هكا تاع سكر ونخليها فوق النار حتى تتشكل لي كراميل وما نخليوهاش تتحرق. هكا راح نبدا نحطهم فوق النار. راح نبدا اول حاجة بالكريمه تاع الكراميل ومن بعد ندور الكريمة تاع الشوكولا. هنا بديت حطيت السكر يتكرمل حتى يولي لي يولي sauce، mais ما نخليوهش يتحرق parce que راح يدير لكم ال goût ماشي مليح في الكريمة تاعكم. هنا قاعدة نخلط في الكريمة. هنا شوية كان الحليب جامد، يعني ما كانش عندي الوقت باه ندوبو، mais معليش خلطت كلش ومن بعد يذوب كي يكون يطيب يذوب مع الخليط. كما راكم تشوفوا يعني ما تخفلوش عليها، يد حطوها يعني حركوا بها السكر ما تخليوش يتحرق لكم، ويد حركوا بها الكريمة تاعكم. بقاو يعني يد بيد حتى تكملوا باه تخرج لكم حاجة شابه. كما راكم تشوفوا راني يد من ويد من. وهنايا بعد ما داب هذاك السكر ولا لي كراميل، راح نضيفو على الخليط تاع كريمة la crème تاعي تاع الكراميل، نبدا نخلط فيها حتى يعني هذيك الكراميل كامل رايحة تذوب واسمها راح تتشكل لي الكريمة تاعي حطيب. يعني كما راكم تشوفوا راح هذيك الكريمة حتبقى تذوب غير بالعقل حتى تكملوا، ما تخافوش منها. وهنا ضفت يعني ذوق الكراميل، يعني اللي ما عندهاش تقدر تستغنى عليه، انا باش نعزز الذوق برك زدتها، ومن الافضل تزيدوا يعني باش ال goût الكراميل راح يبان مليح في الكريمة تاعكم. نبدا نخلط في الخليط، يعني شوفوا هنا راهي دابت لي هذيك الكراميل كاملة، نخليوها تاع الخليط يعقد شوية برك ونطفيو عليه، ما نخليوش يعقد بزاف باش ما تجيش الكريمة ثقيلة بزاف، راح تجي خفيفة. وهنا في الاخير راح نضيف مغرف زبدة للخليط تاعي. نحركوها مليح هكا باه ما تجيكمش ثقيلة، راح تجيكم خفيفة. وهنا نديروا الخليط تاع كريمة الشوكولا، راح نخلط كيما راكم تشوفوا الحليب راهو جامد، يعني حصلت معاه mais normal، يعني راح يذوب normal وراح تجي عادي، mais من الافضل نتوما تذوبوا الحليب من قبل. كما راكم تشوفوا، هايك الكريمة تاع الكراميل واجده. بقات لي هاد الكريمة تاع الشوكولا، نكمل معاها حتى تعقد لي شوية ونطفي عليها. كما هنايا زدت هذا ال topping، زدت ذوق الشوكولا. كما قلت لكم، راح يزيد في الذوق تاع الكراميل، راح في الذوق، عفوا، تاع الكريمه، راح تجي بنينه. واللي عندها شوكولا تقدر تزيدها في المرحلة هذه. انا ما عنديش هذيك، درت topping. وانا زدت مغرفه زبده، حركتها مليح قبل ما نطفي على الخليط وخليته خفيف كما راكم تشوفوا، يعني ما تقلوش بزاف ما تجيكمش الكريمة ثقيله، راح تجيكم كيما تاع برا خفيفه. وهنا راهم يعني وجدوا لي في زوج، كما راكم تشوفوا، كريمة الكراميل وكريمه الشوكولا. هنا راح نجيب batteur ونخلط كل وحده وحدها هكذا، باه يعني كي تبرد ماهيش حتجيكم معجنه، بالعكس راح تجيكم خفيفة كيما اللي نشوفوها برا، يعني كيما البنينه تاع برا. والله هذه التحلية ما كومش كاع راح تندموا عليها، راح تجي بزاف بنينه. وهنا راح نخلط الكراميل، يعني كريمة الكراميل. هذه مرحلة يعني ضرورية. وفي المرحلة دي يعني اللي تحب تزيد مغرف شونتي كريمة الكراميل وكريمة الشوكولا تقدر تزيدها. انا ما كانت متوفرة عندي، تسمى ما درتهاش، mais هي من الافضل ديروها، حتزيدكم بنه على بنه. وهنا رايحة نحط الخليط، تسمى الكريمة راهي واجده، راح نصبها في الكؤوس تاعي. هذه الطريقة شوية يعني راح تجيكم صعيبة مع اللون، mais كي تفوتوا ديروا وحده راح تجيكم سهله. تهزوهم يعني في زوج وتصبوا في نفس الوقت هكذا باه تجيكم متساويه. انا مع الاول عذبتني شويه، mais كي بديت نوالف جاتني مليحه. راح نتلبزوا شوية الدنيا كيما راكم تشوفوا، انا لبستها كامل، mais معليش، في الاخير راح نعدلوها. كما راكم تشوفوا، نصبوا يعني الخليط ضربه واحده، يعني في زوج مع بعضهم بيجي متساوي. سييت ندير بالغراف، يعني في بزوج غراف نصب في نفس الوقت، mais ما ساعدتنيش الطريقه، وليت درت الطريقة هذه يعني احسن واحسن. كما راكم تشوفوا، شوية وسخت الدنيا، mais معليش. وهنا جبت papier باش نمسح هذيك الكؤوس تاعي، يعني باش تجي خدمة نظيفه، نمسحها هكذا باش يجيو شابين. وفي الاخير شوفوا كيفاه جاتني الكريمة ما شاء الله، crème dessert تاع بنينه، راح يجي كيما تاع برا، ما عنده يعني بنفس الذوق، نفس الشكل، نفس كلش. راح يعجب بزاف ولادكم، راح يفرحوا به، و même نتوما، يعني ما كاش واحد فينا اللي ما يحبش crème dessert تاع بنينه. شوفوا ما شاء الله كيفاه جا خفيف، جا هايل. يعني نتمنى تجربوه، وما تنساوش ديروا لي abonner وديروا لي j'adore، هكذا راح يخرجوا لكم وصفاتي الرمضانية ان شاء الله. راح نشارك معكم بزاف تحليات وان شاء الله يعجبوكم.